السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرة أخرى بغيت نبارطاجي معكم منتوجات أخرى ديال شركة ديال DXN. هذا اليوم المنتوج ديالنا الخطير العجيب المعجزة هو الفطر ديال الفطر الريشي GL والفطر الريشي RG. هاد الجوج البواطات، هاد العلبات بجوج فوائد ديالهم خطيرة جدا، وانا غنعطيكم دابا الفوائد بعجالة. الفطر الريشي ديال شركة DXN، الفطر اللي كيتسمى فطر المعجزة، الوقاية وزيادة المناعة ومحاربة الأمراض أخوتي. يعني راه كيتسمى ملك الأعشاب لأنه تيحتوي على واحد الفوائد عديدة في مجال الصحة وبعض من أنواع المكملات للتغذية السليمة. وهذا بوحدو نعطيكم بعض الفوائد باش تفهموا مزيان. هذا الفطر الريشي تيحمي الجسم من البكتيريا الضارة، وتيخلص الجسم من السموم، وتيحسن عمل الجهاز التنفسي، وش غنقول لكم، وكيساعد على تجديد الخلايا وتيبني خلايا الجلد ويحفز على افراز مادة الكولاجين، وتيأخر الشيخوخة واللي كتنشط البشرة وتجعلها اكثر حيوية. هذا الفطر اللي كتشوفوا فيه كيساهم في تنشيط الكبد، تيخفض ضغط الدم ويحل مشاكل انسداد الشرايين، واهمها شرايين التاجي، كيحيد الكوليسترول الموجود في الدم وتينشط الدورة الدموية ويحد من الاورام ويعالج الربو. هذا الفطر الريشي يعالج الالتهابات المعويه والتهابات المفاصل وتخلص منها، تيعالج السكتة الدماغية والجلطات القلبية، تيعالج الحكة الجلدية، وكذلك تينشط عملية التمثيل الغذائي وتيعالج الجهاز العصبي، تيعالج فقر الدم، تيعالج الجيوب الانفيه ويعالج البواسير، يذيب الاورام الحميدة ويعالج ادمان الكحول. الخوت يحد من الصداع. فوائد اخرى ديال الفطر الريشي مقاومة السرطانات، هذه هي اللي مهمة كاع. كيساهم في إذابة الأورام الخبيثة داخل المعدة ويخرجها عن طريق التعرق أو البول، وتيمنع من تآكل الأنسجة الناتجة عن السرطان ويحد من انتشارها، تيحارب الأورام الدماغية بشكل كبير والله، وتيخفض نسبة الإصابة بها، وتيحطم الخلايا السرطانية الموجودة داخل الرئتين ويخرجها عن طريق السعال. السلام، ما كنكذبش عليكم، واش نبقى نهضر لكم على هذا الفطر هذا ديال ال RG و GL ما غنتقاداوش والله. دخلوا كطابيهم في جوجل، سيدي جوجل، وغتلقاو المنافع الفوائد ديالو بزاف بزاف عديدة لا تعد ولا تحصى والله العظيم. راه شركة DXN العالمي جابت لكم صراحة مكملات غذائية صحية ومنتوجات طبيعية تتعاون في الصحة، وكذلك الناس اللي بغات دير الثراء من خلال هذه الشركة هذه. الكود التخفيض تلقاوه في ال description. بارطاجيو، ديروا abonner، ليكس حركة اكسبلاور، ديروا تم باش يوصل للجميع يستافدوا من هذه المنتوجات المكملات الصحية. الناس راه واقفة على هادشي، تفهموا تعرفوا، راه قليل الناس باقا ما عرفوش هذه المنتوجات. اتصلوا بيا على اي حاجة، والسلام عليكم.